فهمناش. عبد الله بن أبي بن سلول كان يمكر بالرسول صلى الله عليه وسلم مكر رهيب ومكر فظيع، ولكن انظر عندما مات عبد الله بن أبي بن سلول، نحن نعلم كما قلنا أن كان له ابن اسمه عبد الله ابن عبد الله ابن أبي بن سلول، كان مؤمنا طيبا، كان مؤمنا الإيمان يملأ قلبه. مات عبد الله بن أبي بن سلول وذهب ابنه للنبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، اعطني قميصك كي أكفن فيه أبي. انظر بقى الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا قال. قال له: قميصي لتكفن فيه أبيك؟ خذ قميصي وكفن فيه أبيك. فأعطاه القميص يكفن فيه عبد الله بن أبي بن سلول، ثم دعاه مرة أخرى: يا رسول الله، صل على أبي. هنا والرسول صلى الله عليه وسلم دخل يصلي على عبد الله بن أبي بن سلول، وقف أمامه سيدنا عمر بن الخطاب قال: لا يا رسول الله، لا تصلي عليه إنه منافق. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال له: يعني تنحى عني يا عمر، اتركني يا عمر أصلي عليه. وصلى الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام. ثم ذهب ووقف على قبره يستغفر له. انظر بقى ماذا قال الله سبحانه وتعالى. قال للنبي صلى الله عليه وسلم: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. والنبي بيستغفر والقرآن بينزل: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. القرآن نزل موافق لرأي سيدنا عمر. طب النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال بعد كل ذلك؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله لو أني أعلم أني أستغفر لهم أكثر من 70 مرة لغفر الله لهم لكنت فعلت. انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى أي مدى كان حريص حتى على المنافق أنه لا يدخل النار.